السلام عليك يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب. مؤمنين الكرام، زائرين الكرام، اللهم صل على قصير مدة فكيف احتمالي لبناء الآخرة وجميع وقوع المكاره فيها وهو بلاغ وانتظارك وصبرك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي. فكيف بي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير ما عدايا وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهب لي يا إلهي وبحسنك سجل فيها بمخالفة جرم كل ذنب وكل قبيح يا ربي يا ربي يا وذكره وطاعته أرحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء يا سعد النعم يا نور المستوحشين في الظلال يا عالما لا يعنى صل على محمد وآل محمد وافعل بما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما.